السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم واحد المقيله او طاجين ديال السمك بالبصله والزبيب. عندي هنايا 4 الفصوص ديال الثومه محكوكين، غنضيف عليهم معلقه صغيرة ديال الخرقوم، غنضيف عليهم معلقه صغيرة عامرة مزيان ديال القزبر مطحون، غنزيد واحد النصف. اللي بغى يدير القزبر ومعدنوس يضيفهم، انا اكتفيت غير بهادوما. معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الابزار ما عمراش مزيان، معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال العطريه ديال الحوت. غنضيف الملح. عندي هنا واحد الكاس ديال الماء، غنخلط المكونات. بسم الله. ما ضفتش الكاس كامل، بقى منه واحد ربع كاس. غناخذ الحوت، هاد النوع هدايا سمك البونيطو، عندي في الشرموله، غناخذ واحد شوية. انا عندي غير في هاد المقله هادية، اللي عنده الطاجين يديروه في الطاجين. عندي جوج بصلات كبار مقطعين، غنضيف النصف شرائح، غنضيف الحوت، من بعد ما نزلت الحوت غنضيف عليه البصله، وغنضيف عليه الشرموله اللي درتها. عندي خليط ما بين الزيت البلدية والزيت الرومية. بالنسبة للقرفه اللي عنده مطحونه ضيفها مع العطريه. بالنسبة لي انا القرفه عندي عويدات من الفوق، عندي فوق.